ايه؟ في ايه؟ كرامة؟ مالها كرامة؟ ايه ده؟ وزي ما بيقولوا اديني بقدم عربون المحبة وطلعت قد كلمتي. عايز الصراحة لما كلمتيني بعد مكالمة رمان الأولانية أنا اتخضيت وقلت الليلة دي شكلها فيها عوق وقلت روحي بلاش تروح. وايه اللي خلاك تروح؟ مكالمة رمانة التانية. مش فاهم. أصل أنت لما كلمتيني قلت لي خد بالك في كمين منصوب لك من براءة ورمانة. دورتها في دماغي كده قلت لا، لو في كمين يبقى منصوب منك أنت وبراءة. قد كده بتثق في رمانة؟ والله الأيام دي الواحد ما يثقش في النفس اللي طالع منه. ماشي يا فندينا، اديني قدمت السبت، وريني انت بقى الحد بتاعك عشان ارتاح. خدي بالك أنا خرجت براءة من الحكاية دي عشان عارف إنه مش هو المطلوب. عارف وقريب قوي هيوصلك مني رد ورد على عربونك. ماشي، وانا خدت براءة على حجري زي ما اتفقنا ومستنيه بقية الكلام. حلو، استمري بقى في السكة دي وأنا هقول لك بعدين تعملي إيه. ماشي يا فندينا. والعالة وانا مستنياك. ماشي، مع السلامة. لسه برضه عنده ومش عايزة تيجي معايا؟ مش رايحة يا ابو سنة. أنا مش فاهم بس أنت قلبة ليه على الجوازة دي؟ دي مش جوازة يا اخويا، دي اسمها جنازة. الله، في إيه يا شو؟ في ان خميس بالجوازة دي ركب ودلدل رجليه على الكل، واول واحد هياخد كتف هو حضرتك، وانت فرحان لي وبتتأنتك وعايز تروح تزفه. أنت باين عليك سكرتي. ماشي، خليك أنت في النكد اللي أنت فيه ده. هخليني يا اخويا، هو انا حاجة اعز من اللي مرمية جنبي دي ومحدش عبرها بكلمة؟ كرامة؟ هو في غيرها؟ دي البت قلبها مكسور، دمها سال، هانت عليها روحها. وابن اختك ولا هو هنا، عايش لي الدور وفرحان لي وعامل لي فيها عريس، تقولش كلبه واترمت؟ خلاص خلاص يا شوق، ما عادش يجي منه. على رأيك، ولا هي أول اللي اترموا ولا آخر اللي هيترموا. خليك انت بس في اللي انت فيه، ظبطي دماغك. انا اروح الفرح اعمل دماغ عاليه قوي وهجيلك. ها؟ هاتها جمايل يا رب. كده يا بنتي كنت هتروحي في طيس، مش حرام عليكي روحك؟ وإيه الفرق بين الموت والخرس؟ ما الاتنين سكوت، وجع متداري محدش حس ولا ينفع تشتكي منه. ربنا خلق للبني آدم صوت مش علشان يتكلم بيه مع الناس، ربنا خلق الصوت عشان نصرخ بيه لما نتوجع من الناس. ست كرامة، ايه شربية؟ عاملة ايه دلوقتي؟ الحمد لله زي ما انت شايفة. طب اطلعي انت، انا هقعد معاها. ماشي. هانت عليكي روحك يا هبلة، بدل ما تضيعي نفسك
فكري ازاي ترفعي راسك تاني، تقفي قصاد اي حد بيحاول يحرمك حقك في الدنيا. انا هساعدك، بس انتي لازم تقفي من تاني، لازم تبقي ورايا، وانا وحياة ده ولا يبقى على ذكر لا هجيب لك حقك منه تالت ومتلت. I'm not loving you way I wanted to, what I had to do, I had to run from you. I'm in love with you, but the vibe is wrong, and it haunted me on the way home. So you never know, never know we know, till it's all love, till we lose control. الله يبارك فيك يا انكل. مبروك يا فندينا، ربنا يتمم بخير. هيتمم ان شاء الله. اشتهلنا فندينا براءة. مبروك يا عروسه. قال لك افندينا ايه؟ سامع بعافيه ولا ايه؟ عن اذنك يا فندينا. عادي. مبروك يا باشا. ما يفوتكش واجب يا معلم. معقول؟ ده فرح زينة البنات وسيد الرجالة. مبروك يا باشا. الله يبارك فيك يا براء. ذوقك حلو يا معلم. ده انا كده هغير رأيي فيك. اتفضل اتفضل. شكرا. نوح مش ناوي يجيبها لبره يا حاجه؟ اطمن يا ابو سنه، اعلى ما في خيله يركبه. خميس خلاص ركب الكل ودلد رجليه. معاك حق. هات يا جماعه. اهلا بكم من جديد في لازم نفهم، وبنواصل مناقشه قضيتنا المهمه جدا الترامادول في مصر. اباء وامهات وشباب وناس جربوا وناس اقلعوا عن الترامادول وناس لسه عايزين يقلعوا نفسهم يتخلصوا من هذه المصيبه، هي ابتلاء كبير او كارثه كبيره. اعرف ازاي ان ابني او بنتي او فرد في الاسره وقع فريسه لادمان الترامادول. السادة المسؤولون، نظراً لما يتعرض له الشارع من غزو عاصف لأنواع مخدرات متعددة ومتنوعة تستهدف كل فئات الشعب وتعمل على تغييبه وحبسه في دائرة تيه مغلقة، فقد قررنا نحن فريق العمل بمكافحة المخدرات النزول إلى الشارع في حملات موسعة ومتوالية لضبط الأوكار والتجار والموزعين في كل شق في البلد، أملاً في تكوين حائط صد يعوق خطة انتشار تلك الأوبئة في الشارع واحتوائه والعمل على الوقاية منه، خاصة أنه لم يعد يصيب الشباب فقط، إنما توسعت أنشطته وأصبح يصيب كل الأعمار من كل الفئات. ليقتلع جذور الثبات ويلقي بنا في بئر الغياب. الخطر لم يعد مجرد مخدر يصيب الوعي، إنما تجاوز تلك الحدود الضيقة إلى آفاق أوسع، وأصبح الخطر في كل بيت لاكتسابه شرعية الدواء ولصعوبة كشفه. إنه الترامادول، وباء العصر. ولأن الخطر لم يعد قاصراً على البيع والتعاطي، فإني ألتمس من سيادتكم الإذن بالحصول على الموافقات القانونية اللازمة لتفتيش ومراقبة مجموعة من المشتبه فيهم لما يمثلونه من خطر على استقرار وأمن المواطنين، وباعتبارهم منبع السوق
وهم الآتي أسماءهم: خميس عنتر أبو سنة، ضوية أبو سنة، وشقيقها أبو سنة، والنوح السكرتي، براء النوح السكرتي. أقدمه لسيادتكم مقدم آسر منصور، الإدارة العامة لمكافحة المخدرات. الحكومة يا معلم. اقعد يا شلوفة. يا معلم بقول لك الحكومة. كمل لعبة يا شلوفة. الله في ايه؟ الحق يا معلم ابو سنة، الحكومة كبست على بيتكم. هنكمل الدور ونشوف في ايه. اخفى. حاضر يا معلم. خشبة معاك. ما تزود النار يا ده كوارع. هاتها جمايل يا رب. هيا يا صبية يا مرحبا بك ليس لك. يا بنية شل الصينية ليس لك. انتوا بتعملوا ايه؟ فتشوا البيت. هو فيه ايه يا حاجة؟ الحكومة عندنا بتعمل ايه؟ البيوت لها حرمة يا حضرة الضابط. أنا معايا أمر بالتفتيش يا معلمة. وماله، بس بالأصول، مش تخشوا هجم كده على الحريم وهي بتفك عن نفسها. ثم ان راجل البيت مش موجود من اصله. ربنا يرجعه بالسلامة. أنا هبعت له رسالة بارك له على شهر العسل اللي بيقضيه ده. ولما انت عارف يا حد الظابط ان صاحب البيت بيقضي شهر العسل، يصح برضه تهجم على بيته في نصاص الليالي وهو مش موجود، وتسيب رجالتك يدهوسوا في وسط حريمه ويكشفوا سترهم؟ دي اصول برضه. مفيش حاجة يا فندم. مفيش اي حاجه يا فندم. المرة دي فلتوا من إيدي برضه يا أبو سنة. عقبال المره الجايه يا باشا. في حياتك. أنست وشرفت، ابقى تعالى زورنا. يا باشا على فين؟ الله مش استنى اما تاخد واجبك، ده احنا حتى دابحين النهارده. أصل يا أبو سنة. تلميذك يا معلمة. ما تدقي يا وليه انت وهي. يا صبية يا مرحبا بك ليس لك. يا بنية شل الصينية ليس لك. طب وعليا النعمة لو هو بناحية عتبة البيت ده لكون قتله يا حاج. بطل بقى غاغة فارغة. ما انت السبب في كل البلاوي اللي احنا فيها دي.
انت اللي خليتنا طاطي واتلجم ولساني يتكتف في حلقي قدام الخلق، وكل ده من ايه؟ من تحت راس عمايلك السودة. وانت يعني كنت عملت ايه يا حاج؟ ما انت سايبه مبرطع في الدنيا من ساعه ما خرج من السجن ومتريه وعامل مش شايفه، وبتدور على سكك عشان تتصالح معاه، ونسيت ابنك وطار ابنك. انا يا ما رحت رميت نفسي تحت رجلين بنت لعبت بيا الكوره وسلمتني ليه يا ابو العريف. هقتلها يا حاج، هقتلها وهقتله. تاني يا براء، تاني وتالت ومليون يا حاج. انا مش عايش في الدنيا دي غير عشان هو يموت. وفروا صوتكم العالي ده الخميس اللي خد منكم كل حاجه ولسه كمان جاي ياخد البيت. ايه ده؟ من امتى يا مطره بتتجسسي عليا انا وابني؟ من ساعه ما اعصابكم باظت يا معلم وصوتكم عالي قوي والدنيا كلها سمعت ومش انا بس. قوليله يا مطره، قوليله وفوقيه خليه يفتكر اللي نسيه. محدش نسي يا براء عشان يفتكر، خصوصا المعلم. يمكن الدنيا تكون لهيته شويه بس انا متاكده انه منسيش. انا مش فاهم انتوا واقفين تحاسبوني كده ليه؟ انا اللي سلمتك للحكومه عشان خميس يخرجك ويعلم عليك ويخليك محبوس في البيت، عينك مكسوره مش قادر تشوف حد. انت اللي سلمت البيت يا براءه، زي البت رمانه ما سلمتك لخميس. وحياه امها لاكون مقطع من جسمها حتت ورق منك لابس سجن. ما تسيبش راس القفعه وتقفش في ديلها، كده كده انت ميت. قردك ايه يا مطره؟ كسرتنا واحنا ماشيين من بيتنا مش هينه يا معلم. وحياتك عندي يا غاليه لو ده حصل لاكون معلقه من رجليه على باب البيت ده بره. انا مش خارج من البيت ده غير على جثتي. انت بتعمل ايه يا خميس؟ الله، مش انا اللي منقيها يبقى لازم انا اهتم بيها. اوعي تضيعيها، اوعي تضيعيها، ده انا منقيها من وسط 1000 جوز. انا اول ما شفت الجزمه دي قدامي شفتك فيها. نعم. اقصد يعني لايقه على رجليكي. والله يا خميس انت ساعات بيبقى عليك حاجات صعبه تتفهم. بقول لك ايه بقى، احنا هنضيع اول ليله في شهر العسل في سين وجيم، ده حتى يبقى فال وحش ولا ايه؟ انت عارف يا خميس انا عايزه الف البلد دي حته حته بس من بدري. ما احنا هنلف انما الليله دي في كلام تاني. ايوه صح. انت عارف يا خميس قصدي هو انت اخترت البلد دي ليه يا خميس؟ قضيها بقى راغي، ارغي في المرغي واحكي في المحكي واسحبي من رصيدك. الله، طب هو انت عايز ايه يعني؟ سلامتك يعني. الله يسلمك. ده احنا هنستهبل يا بنت كده، هنخش في وقت الذروه والزحمه هتبقى شديده قوي والشمس هتقور نفوخنا. خلاص خليك في حالك وبعيد عن الزحمه. طب ما ناخد جنب انا وانتي ونقضيها ونقول بسم الله. ليه بقى يا خميس؟ هو انت هتاكلني؟ اكلك ده ايه؟ انا هحلي. اجيب لكم منين؟ ايه بتاكلوا في قته معلومه وما انتوش دارين؟ انت ايه هتتبطل على نعمه ربنا يا مغاوري؟ كل يوم هات انا قاعد لك على بنك. هات ايه؟ كل ده عشان بقول لك عايزين كيلو فاكهه للعيال النهارده كيلو فاكهه وامبارح كيلو بسبوسه. ايه ما اللي جاي على قد اللي رايح على الهباب اللي انت بتبلبعه، على كل شويه برشامش اشكال وانواع لما خلاص لحد دماغك. يا نهارك اسود، انت هتتدخلي كمان في مزاجي؟ ما انا ببلبع البرشام عشان ما اشوفش خلقتك. اوعى يا مغاوري، حرام عليك يا اخويا، انا عايزاك تفوق. حرام عليك يا مغاوري. حرمت عليك عشتك. بقول لك ايه، تدفعي وتاخدي عيالك وتغوري في 60 داهيه عشان انا لا طايقك ولا طايق عيالك. بشاير، كل يوم على الحال ده ولا ايه؟ بطلي نكد بقى.
بعدين يعني انا ما ضربتكيش بالنار عشان تقعدي تقوقي كل ليله كده. مالكش دعوة بيا، أصل طاقت أنا حر. حياتي عليا يا بشاير، ما تزعليش مني. يا سلام، تشد شعري وتمد ايدك عليا وتقولي حقك عليا. بصراحه يا بشاير انا اول ما شفت الشريط برج من نافوخي طار واتجننت. انت يا بشاير انت. وانا كانش عرفني انه باب. انا قلت لك اني باخده عشان يسندني في الوقفه في المطبخ والجري ورا العيال وامك. وهم، والله العظيم وهم يا بشاير، وفي الاخر مفيش اي حاجه. كيمياء كيمياء، وعارفه بيأثر على ايه؟ بيدمر المخ وبيفرتك الجهاز العصبي يا بشاير. ايه راحت فين دماغك يا بشاير؟ طب ما انت اخدته قبلي في اليوم اللي كنت فيه تمام، ولا انت فاكرني مش عارفه؟ بشاير اقول لك بقى بلاش نفتح، خلينا نتخبط احسن. بشاير بشاير، هتقومي نقعد مع بعض شويه، نرغي شويه. هي طالبه معايا رغي دلوقتي. طب بقول لك ايه، طب ما تاخد ربع كده عشان القعده تحلو بقى وتطيرني. ربع صباح الخير. صباح الخير يا دكتور. لا ده احنا اتحسنا كتير قوي. الحمد لله، شكرا على الورد. عجبك؟ ده عباد الشمس اللي بحبه. احلى حاجه في الدنيا ان الواحد يصحى من النوم كده على الصبح يلاقي الورد اللي بيحبه. بس حضرتك عرفت منين ان انا بحب عباد الشمس؟ بصراحه انا ما عرفتش. مش فاهم. انا اتغششت. منين؟ غمض عينيك وهتعرف حالا. ادخل، فتح عينيك. مريم. ازيك يا شادي؟ ازيك يا مريم؟ ايه ده؟ ايه اللي مصحيك يا شوق؟ مش جاي لي نوم. ايه اللي شاغل بالك؟ انت. انا؟ طب والله عال، بشرة خير. صعبان عليا، مستخسرك في اللي انت فيه. عايز تقول ايه يا شوق؟ بصراحة كده ما بقتش طايقة البيت ده ولا أي حد فيه. طب يا حبيبتي، ما احنا كده هنسيب البيت ده ونروح بيتنا. بيتنا؟ شلاه يا بيتنا. والبيت خميس، بيت الغندورة الجديدة، واحنا خدامين المعلم. يا شو ايه اللي انت بتقوليه ده؟ ولا حاجة، كمل نومك. استني هنا، كمل نومي ده ايه؟ يعني انت تحدفي الطوبة وتقولي كمل نومك، في ايه؟ والنبي يا ابو سنة تسيبني في اللي انا فيه. ايه يا حبيبتي، ده الموضوع بقى عليه كبير بقى، مالك في ايه؟ الله لا يسيئك تبعد عني. وما انا لازم افهم. في حاجات ساعات الواحد لازم يسكت عنها، اسلم للكل. يا شو ما تتكلمي فيه ايه؟ يعني لو اتكلمت هتصدقني؟ حبيبتي وانا من امتى بكدبك؟ انت بتلفي وتدوري حوالين ايه؟ ما تقولي.
اتفضل. ايه ده؟ عربون محبة من ابن اختك لاجل ما يوصل الود بينا ويدوس على شرفك بالجزمة. خميس؟ فاكر لما دخلت علينا وهو اتربك وقعد يهفلك بكلام مش مفهوم؟ كان جايب لي العقد ده وعايز يلف حوالين رقبتي. وسكت ليه يا شهور؟ ما قلتش ليه الكلام ده في ساعتها؟ ما رضيتش اولع في البيت حريقه. قلت يا بنت اسكتي، اكيد الموضوع هيعدي. لكن هو ما بيبطلش، كل ساعه بيحاول، كل الليله بيرمي بياضه. ولما زودها ما بقتش قادره خلاص استحمل. زودها يعني ايه؟ قرب منك؟ اخص عليك يا ابو سنه، ده انا شوق. خميس